السلام عليكم. معنا اليوم طق مصلاح البلوف العجيب. طبعا يتميز انه وذف جدا بحيث انه يجي في علبة صغيرة. ايضا يتميز انه يجي مع عيار تقليدي، كذلك 4 رمانات بلوف، كذلك تجي معه 4 أغطية بلوف بلاستيك، كذلك 4 أغطية بلوف حديد. وطبعا يجي معه هذه القطعة متعددة بحيث انه يوجد فيها مفك البلوف، كذلك اللي يعيد رسم البلف، وايضا بلف احتياطي، وكذلك غطاء بلف. وطبعا كل هذا بضمان 2 سنين من العجيب والغريب.